سؤال بيدور في دماغ الكل: ادخل علمي ولا ادبي؟ انا خايف من النظام الجديد فهدخل علمي. اهلي عاوزين ادخل علمي علشان ادخل طب. اصحابي دخلوا علمي فهم مش احسن مني في حاجة فهدخل علمي زيهم. اكيد الكل محتار يدخل علمي ولا ادبي. اجابة السؤال ده في الفيديو، فتابعوا الفيديو علشان تعرفوا اجابة السؤال ده وما تكونوش محتارين. مرحبا، كيفكم؟ اليوم الفيديو راح يكون عن ازاي اختار علمي ولا ادبي. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تحطوا لايك وشير سبسكرايب وعلى زر الجرس عشان يوصلوا كل فيديو جديد انزله على الشانل. ويلا بينا نبدأ بالفيديو ده. ليتس جو. لو انتم مش هتبقوا متأكدين من قراركم لو انا قلت لكم بس حاجة بسيطة وخليكم بيها تحددوا مساركم هيبقى ايه، فهتتابعوا لاخر الفيديو. او انتوا بقى متأكدين انتوا عايزين تدخلوا ايه بس شاكين في نفسكم وحاسين ان انتوا كده مش واثقين وعايزين اي حاجة تمهدكم للطريق، فهو بداية الفيديو كده خلاص. تمام. فيلا بينا نشوف ايه اللي هيخلينا نختار علمي ولا ادبي. التحديد ده على اساس سبب واحد بس. ايه هو السبب او ايه هي الحاجة اللي هتخليك تدخل علمي او ادبي؟ الحاجة دي هي انت عاوز تبقى ايه. اللي عاوز يبقى دكتور اذا كان بقى بشري او اسنان او بيطري او علاج طبيعي او صيدلة او هندسة، كل الكلام ده هيكون ادخل علمي على طول. اما بقى اللي عاوز يبقى مدرس او محامي او اي حاجة من الحاجات دي، خلاص انت مجالك ادبي، ادخل ادبي على طول وانت مغمض. يعني ما تدخلش علشان المادة اللي بحبها، لا، انت تختار على حسب انت عاوز تبقى ايه، مش تختار على حسب انت بتحب انهي مادة فعلشان كده تدخل علشان عشان انت بتحب مادة حاجة مثلا تدخل علشانها علمي، او عشان مادة بتحب الاحياء تدخل علمي، او علشان بتحب التاريخ تدخل ادبي. لا، انت تشوف انت عاوز تبقى ايه في المستقبل فتدخل علشانه علمي او ادبي. طيب ليه؟ مثلا واحد عاوز يبقى دكتور، تمام، فبس هو مش بيحب الاحياء. لو انت عايز تدخل كلية معينة هتعافر علشانها، هتذاكر المنهج اللي هيقوله واللي هيوصلك ليها. انت عاوز توصل مثلا للدور العشرين، هل هتطلع هتقف كده على السلم وتقول انا عاوز اطلع للدور العشرين وهتفضل واقف كده؟ لا، انت لازم هتطلع على السلم درجة درجة علشان تعرف توصل للدور العشرين ده. او هتركب الاسانسير. الاسانسير ده اللي هو انكم تجتهدوا وتوثقوا لربنا. هل فاهمين فيه فاهمين حاجة؟ فاكيد انتوا كده قررتوا خلاص انتوا تدخلوا ايه. من غير اي كلام انتوا قررتم دلوقتي انتوا عايزين تدخلوا علمي او ادبي. طيب في ناس بقى تانيين متوترين ومش عارفين هل يدخلوا علمي ولا ادبي، فدول اللي هيكملوا معانا للفيديو بقى. عايزين تأكدوا عايزين تدخلوا علمي ولا ادبي؟ غير بقى ان الميول الذهنية الميول المهنية، عايز تخصص ايه في المستقبل واشتغل بيه وايه الحاجة اللي انا عايز اخد منها شهادة. حاجة غير كده، تعالوا اقول لكم في ميول تانية هنسأل بيها سؤال، هتجاوبوا عليها انتوا بقى بنفسكوا. هنسأل سؤال هتجاوبوا عليها فهتعرفوا. هتقوموا تجيبوا ورقة معايا كده، هتقسموا الصفحة نصين، هتكتبوا في الجزء الأول من الصفحة علمي والجزء التاني من الصفحة أدبي. طيب ايه هي مواد علمي وايه هي مواد أدبي؟ في 4 مواد أساسية بيدرسوهم علمي وأدبي. الاتنين اللي في علمي أو في أدبي بيدرسوهم زي ايه؟ العربي، اللغة الأجنبية الأولى اللي هي الإنجليزي، اللغة الأجنبية التانية اللي هي بقى فرنساوي أو ألماني أو أي حاجة من دول، والرياضة. الرياضة بيكون موجود فيها التفاضل وكمان الجبر وحساب المثلثات. تمام. هتشدوا خط كده ما بين الكلام اللي احنا كتبناه ده، وبعدين هنكتب تاني بقى على العلمي ولا الأدبي. هنكتب في العلمي مواد العلمي 4، يعني هما 8 مواد دلوقتي في علمي و8 مواد في أدبي. مواد العلمي أو مواد تخصص العلمي هي الكيمياء والفيزياء والأحياء والميكانيكا. بالنسبة لمواد تخصص الأدبي هم 4 تانيين: في تاريخ، في جغرافيا، وفي فلسفة ومنطق، وفي علم النفس والاجتماع. طيب نسأل سؤال ايه بقى علشان نقدر نجاوب على نفسنا، علشان نأكد الاطمئنان اللي في نفسنا. هتجاوبوا على حبيت انهي مادة من المواد دي من خلال دراستنا ليها في سنة أولى، وايه اكتر مادة حسيت فيها بالسهولة والسلاسة وانت بتذاكرها وكمان بتعرف تحلها وبتحصل اكبر قدر ممكن من الدرجات فيها بأقل مجهود. فلو قعدتوا كده مثلا ناخد الكيمياء، هل انا بحب الكيمياء؟ هل جبت فيها في الترم في سنة اولى درجات كويسة نعمل صح عليها؟ لا، ما بحبهاش هعمل غلط عليها. هتحسوا انكم ممكن تقرروا وتأكدوا لنفسكم انا عايزة ادخل علمي ولا عايزة ادخل ادبي بالظبط. طيب بعد كل اللي انا عملناه ده واكدنا خلاص احنا بنحب علمي ولا ادبي، لسه شاكين. انا مش عارفة انتوا لسه شاكين ليه بعد كل ده، بس نقول لسه شاكين.
هنشوف القدرات الذهنية. اللي هي ايه بقى القدرات الذهنية دي؟ القدرات الذهنية يعني مثلا أسألكوا سؤال، أسألكم النجوم تقدروا توصفوها لي بإيه؟ يعني النجوم دي عبارة عن إيه، أو تقدر توصف لي النجوم بإيه، أو تقدر تعبر لي عن النجوم بإيه، أو إيه اللي جه في بالك أول ما قلت لكم عن النجوم؟ لو جه في بالكم أي حاجة أدبية يبقى انتوا خلاص كده دماغكم شغالة أدبي، لو جه في دماغكم حاجة علمية خلاص انتوا كده شغالين علمي، وادخلوا بقى علمي وانتوا مطمنين وخلاص كده تمام يا جماعة، مفيش أي حاجة تانية. ايه الإجابة اللي ممكن تيجي في بالكم؟ لو جه في بالكم أي حاجة من الأدبي زي مثلا إن إن الفراعنة كانوا بيستدلوا منها على أماكن حاجات معينة، خلاص كده خلاص أدبي، تمام. لو جه في دماغكم حاجة تانية عن العلمي زي مثلا إنكم تقولوا النجم هو جسم فلكي كروي من البلازما ضخم ولامع ومتماسك بفعل الجاذبية، وتقعدوا تشرحوا حاجات في الكيمياء وحاجات في الأحياء وحاجات، تقعدوا تشرحوا حاجات كتيرة